تناول زيت الزيتون والليمون بهذه الطريقة الصحيحة واستعيدوا شبابكم وصحتكم. ولاحظوا ما الذي سيحدث بعد ذلك. أعظم من أقوى مضاد حيوي إنه مزيج زيت الزيتون والليمون، كيف يستخدم علاجيا وفق أحدث الدراسات. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون والليمون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. نعرف جميعا فوائد الزيت التي يمكن أن تحقق المعجزات، ولكن يبقى السؤال: كيف نستكشف إذا كان زيت الزيتون مغشوشا؟ أوضع الله لنا في المواد الطبيعية الكثير من المعجزات والأسرار والعجائب، وهنا سنتحدث عن زيت الزيتون الذي يخرج من تلك الشجرة المباركة، وعن الليمون المعروف علميا بفوائده الكثيرة. وهذا ما سنقدمه في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. إنه الزيت والليمون. يتميز زيت الزيتون بأنه من أقدم الزيوت التي عرفها الإنسان، ومن أفضلها نوعا بفضل ما يحتويه من العناصر المغذية للجسم. ويعتبر الليمون من أشهر الخضار المعروفة والموجودة في كل منزل بمذاق الحامض، وغناه بفيتامينات أثبتت فعاليتها في مقاومة الكثير من الأمراض. ما هي الطريقة الأفضل لاستخدام الليمون مع زيت الزيتون؟ وما هو الوقت المناسب لتناول هذا الكنز الصحي؟ يمزج مقدار فنجان صغير من عصير الليمون مع فنجان صغير من زيت الزيتون، وينصح بتناول هذا المزيج في الصباح الباكر على الريق لمن لا يعانون من مشاكل في الجهاز الهضمي. وإذا كنت من أولئك الذين يعانون من هذه المشكلات، لا يفضل أن تشرب هذا المشروب على الريق، فينصح بمزج ملعقة من عصير الليمون مع ملعقة من زيت الزيتون، وتناول هذه الملعقة قبل الأكل، وخصوصا قبل تناول الإفطار بنصف ساعة. ولكن ما الذي يحدث في جسمك عند شرب زيت الزيتون مع الليمون؟ انتبه جيدا. يحتوي هذا المزيج على كمية كبيرة من الأحماض الدهنية غير المشبعة ومضادات الأكسدة التي تقوي مناعة الجسم من الإصابة بالعديد من الأمراض. والآن هذا الخبر السار لمن يعانون من مشكلات في المعدة، وخاصة مشكلة الإمساك، إذ يعمل على تليين المعدة ويمنع الإصابة بالإمساك، ويحسن من عملية الهضم، ويمنع عسر الهضم الذي يسبب الغازات وانتفاخ البطن، ويفيد أيضا في القضاء على التهابات المعدة والقرحة المعوية. كما يفضل تناول كأس من الماء بعده لتخفيف طعم الشراب. أما أولئك الذين يعانون من البدانة، فلكم هذا الخبر السار أنتم أيضا، حيث يساهم زيت الزيتون مع الليمون في تخسيس الوزن ويمنع تراكم الدهون في الجسم، لأنه يقلل من الشهية لاحتوائه على حمض الفوليك الذي يتحول في الأمعاء الدقيقة لهرمونات الشعور بالشبع. كما أنه يعمل على ضبط نسبة الكوليسترول الضار في الجسم ومنع حدوث الجلطات. هل تعلم أن الكبد من أهم الأعضاء المسؤولة عن تنقية الدم، وهو المسؤول عن تحسين عملية الهضم؟ فمع الليمون وزيت الزيتون يصبح الكبد أكثر صحة، ويحميه من الإصابة بمرض الكبد الوبائي، وذلك بالقضاء على الفيروس الذي يسببه. لذلك ينصح بتناول ملعقة من الليمون وزيت الزيتون قبل الأكل والشرب. دعونا هنا ومن باب الأمانة العلمية نتحدث لأولئك الممنوعين من شرب هذه الوصفة بشكل كبير ومتواصل. لنتحدث إذن عن أضرار زيت الزيتون والليمون الذي يعد آمنا عند تناوله بشكل مناسب عن طريق الفم، حيث يمكن استخدامه بنسبة تصل إلى 14% من إجمالي السعرات الحرارية التي يتم تناولها يوميا، أي ما يعادل ملعقتين كبيرتين تقريبا. إلا أن تناوله عن طريق الفم قد يسبب الغثيان عند بعض الأشخاص، مع أن الليمون يقلل من حدوث هذا الغثيان، بالإضافة إلى أن تناوله بعد علاج الأسنان قد يسبب الحساسية للفم. وتجدر الإشارة إلى أن هناك بعض المحاذير التي ترتبط باستهلاك زيت الزيتون والليمون، ومنها الجراحة، حيث أن زيت الزيتون يؤثر على التحكم في سكر الدم أثناء الجراحة وبعدها. لذلك ينصح بالتوقف عن تناول زيت الزيتون قبل الجراحة بأسبوعين. ثانيا، السكري، حيث أن زيت الزيتون يخفض مستويات السكر في الدم، لذلك ينصح مرضى السكري بمراقبة نسبة السكر في الدم جيدا عند استخدامهم لزيت الزيتون. الآن نتمنى أن نحصل على هذه الفوائد الرائعة لزيت الزيتون، ولكن كيف نصل إلى زيت الزيتون الأصلي ونبتعد عن ذلك المغشوش؟ نحن جميعا ربما لا نمتلك الخبرة والقدرة على
وهي معرفة وتمييز زيت الزيتون الأصلي من الزيت المغشوش، وهذا ما بحث عنه فريق إعداد قناة الوصفات الزوجية لنقدم لكم هذه المعلومات الدقيقة، حيث سنوضح الطريقة التي من خلالها نستطيع معرفة زيت الزيتون الأصلي والذي يتسم بمواصفات معينة. مواصفات زيت الزيتون الأصلي: يتصف برائحته المميزة والقوية التي تميل بشكل كبير لرائحة الزيتون الناضج المنبعث عند هرسه، ولذلك عند شرائك للزيت لابد أن تتأكد من رائحته القوية، فهذه علامة مهمة على أنه زيت أصلي. تنتج عن عصير الزيتون بعض الشوائب والترسبات التي تنزل لأسفل عبوة الزيت. أما في الزيوت المغشوشة فتبقى هذه الكتل الصغيرة سابحة بشكل عشوائي. ثانياً، اللون. يعتبر اللون الطبيعي لزيت الزيتون الأصلي هو الأخضر، خصوصاً في العصرة الأولى مباشرة، وفي باقي العصرات الأخرى يصبح لونه مائلاً للأصفر الفاتح. يختلف زيت الزيتون عن باقي الزيوت الأخرى والتي ترتفع درجة الحموضة فيها، فنسبة الحموضة في زيت الزيتون تصل لحوالي 1%، وهذا يعني أن جودته عالية. ولا يتأثر زيت الزيتون بالتخزين، فمهما بلغت مدة تخزينه لفترة طويلة يبقى محتفظاً بفوائده وقيمه الغذائية وعناصره الطبيعية. ولكن هل هناك طريقة سهلة ومنزلية يمكن تمييز الزيت المغشوش من الزيت الأصلي؟ طريقة سهلة يمكن القيام بها في المنزل، وذلك بوضع كمية من زيت الزيتون ووضعه في كوب زجاجي، ثم تركه في الثلاجة لمدة 2 ساعتين كاملتين، وإخراج الكوب بعد ذلك ليظهر على الزيت بعض العلامات التي تحدد لنا جودته، وهي يتغير لون الزيت إلى اللون الأبيض، فإذا كان كذلك فهو زيت زيتون أصلي. أما إذا كان لونه مائلا للإصفرار فهو مغشوش بالتأكيد. في حال تجمد الزيت وتكون الطبقة صلبة على وجهه فهو زيت أصلي، أما في حال بقى سائلا فهو دليل على أنه مغشوش. كما يتم الكشف عن الزيت المغشوش عن طريق وضع كمية قليلة من زيت الزيتون الموجود لديك في وعاء زجاجي ووضعه في الثلاجة يوما كاملا. بعد مرور هذه المدة الزمنية تفقد زيت الزيتون، فإذا كان متجمدا ومتماسكا فإنه دلالة على أن هذا الزيت أصلي، أما إذا كان سائلا فإن الزيت مغشوش. ومن باب الأمانة العلمية فالبعض يقول إن هذه الطريقة ليست كافية وقد تكون غير صحيحة، ويبقى علينا أن نعتمد على صدق من نشتري منه ورائحته القوية ولونه الجذاب وطعمه الذي يشعر الإنسان عند تذوقه بأنه طبيعي، حيث يمكن لخلايا التذوق في ألسنتنا أن تتعرف على زيت الزيتون الأصلي. وهناك طريقة أخرى تحدث عنها مزارع فلسطيني، وفلسطين مشهورة بزراعة أشجار الزيتون وزيت الزيتون الطبيعي والأصلي. سنقدم لكم الآن في هذا الفيديو الطرق الخاطئة التي نستخدم فيها زيت الزيتون والتي يجب أن تحذو حذوها. هناك من يخاف من الطبخ بزيت الزيتون. تكثر السيدات من تناول زيت الزيتون النيء ويخافن من وضعه على النار خلال الطبخ، نسبة إلى انتشار بعض الأخبار التي تلفت إلى أنه يسبب السرطان ومضار أخرى. والخبر الصحيح أن زيت الزيتون لا يحتمل الحرارة العالية، فهو أسرع في التبخر خلال وضعه على نار قوية، لذلك ينصح بالطبخ فيه ولكن على نار هادئة جدا دون تعريضه لدرجة حرارة عالية. رمي زيت الزيتون المر، وهو خطأ شائع، حيث يظن البعض أن طعما مرا في زيت الزيتون هو دليل على فساده، والعكس صحيح، حيث أن المرارة دليل على وجود مضادات حيوية طبيعية في الزيت. ويفضل شراء الزيت المر. طريقة حفظ الزيت: الضوء والحرارة يفسد زيت الزيتون، لذلك طريقة حفظه يجب أن تكون حذرة وضرورية جدا. يجب وضعه في قدر غامق اللون ويغطى بأقمشة سوداء للحفاظ على جودته العالية طوال فترة تخزينه. يفضل شراء الكمية التي يحتاجها الشخص ويستخدمها على مدار العام قبل بدء الموسم الجديد، خير من بقائها من عام إلى آخر، لأن زيت الزيتون قد يفقد بعض فوائده مع مرور الوقت. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.